لا يا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، صلوا على النبي. اليوم عندنا 250، عندنا sauté وعندنا شلايض كما راكم تشوفوا، عندنا اللحم الحلو، عندنا البوراك، وراهم على المصغر. هذا هو اللي علمني في الطيابه، راك تشوف المصغر هذا هو اللي علمني. اليوم العرس تاع واحد العجوزه، انا قلت لكم عندي problème مع العجايز هذا، انا من الصباح وهي رايحة جاية ليا، وزاد جابت لي اختها. و pourtant البارح قلت لها شوفي هاو عندك كل شيء، لا شفت الماكلة خرجت ماشي مليحة مشري يا سيدي. هاو الزيتون اديالنا، الله يبارك ما شاء الله. الرز نتاعنا مازال ما طيبناش كما قلنا لكم، فيه الزبدة وراه مليح. وهذا اللحم الحلو ديالنا كما راكم تشوفوا، الله يبارك. عاودنا ما نسيناكمش، نعاودو نديرو لكم. انا مع مسيو حمود راهو vérifie لنا في المرامط. خوتنا وما نسيناكمش باش نعاودو ندير لكم la recette، لا غالب la prochaine fois ان شاء الله الا كنا حيين وحيانا ربي. يعطيكم الصحه، بارك الله فيكم، ربي يحفظكم، جزاكم الله خير. وهذا ال parking انت la salle، هذه هي كوزا.